الدنيا. ما كنتش على بالي بلي الدنيا عندها أم الدنيا. الدنيا واش نقولكم، يحرقوا العلامات اخرتها حنا اللي ماشي ملاح. حاشا حاشا حاشا، شد شد شد، نسمع حنا نحرقوا. ها واش نسمعوا؟ ما صح ما صحيح. المعركة يقولوا معركة مصر. صاحبي نفهموش المعركة هذه. اللسان ما يبني دار وما يديش المونديال تاني. بصح كاينة حاجة نقولها لهم، راح نقطعوكم إربا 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 مسودة. سعدان، مزياني، الصيفي، بوكرة، بالحاج، كاع في كيبة وحدة. وخليهم يجيبوا لي الهروية عادل الإمام، كاع آخرتها كاع خسارة. الأخوة بين الشعوب واش حاب يقول؟ نحسب شوفها ما احتمال ما على بالناش. ما كاش. وزيد من الفوق بلي راهم حالفين فينا. لو كان رجلتو كي كنتو هنا واش ربحتو؟ ربحتو غير اللعب، خاطرش حنا راح نتكاليفياو. وهذه ما عايزاش كلام، هذا مستحيل، هذا مستحيل. بسم الله الرحمن الرحيم. بالعقل يا روراوة، بالعقل، بالعقل سي روراوة. إربان إربان.